الو يا جماعه، عاملين ايه؟ معاكم عمر، فيديو جديد من ذا بريتش انجلش وازاي تتعلم البريتش اكسنت من الافلام والمسلسلات. طبعا بنكمل زي ما احنا لسه في جيم اوف ثرونز وجمل جديده جدا. ما تنساش طبعا تعمل سبسكرايب وتابع معايا علشان تستفيد. طبعا نبدا باول جمله وشهيره جدا في البريتش انجلش، هي ساوند. طبعا انت في الامريكان مش بتقول عندك ساوند بتقول يعني مثلا كلمة ask بتقول ask، ده في الامريكان. شوف بقى هنا ازاي اتقالت في البريتش. I would never ask it of you. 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 طبعا never asked دي linking. طبعا الاي هنا اسمها linking طبعا هنتكلم فيديو جديد عن intrusive والlinking بس هنا اللقطة دي اسمها linking ليه؟ علشان كلمة ask تبدأ بفاول ساوند، وطبعا never بتنتهي بR. فزي ما اتفقنا في الفيديوهات اللي فاتت، لما تشوف vowel sound بعد حرف الR بتنطقه عادي، فتقول I would never ask it، ودي بتبقى اسمها linking. I would never ask it of you. طبعا الفكرة هنا ان انت لازم تقول ask، ما تقولش ask. I would never ask it of you. نرجع تاني لجون سنو ونشوف هيقول ايه هنا. I am true to my word. I am true to my word. طبعا زي ما اتفقنا ما ينفعش تقول well عشان دي هتبان كلمة تانية خالص، لازم تقول word. I'm true to my word. وطبعا خلي بالك كلمة true ما بتقولش true ولا true، التي هنا بتنطق كده true. I am true to my word. I'm true to my word. خد بالك من اللقطة دي عشان مهمة جدا جدا جدا. I've already pledged myself to Queen Daenerys of House Targaryen. I've already pledged myself to Queen Daenerys of House Targaryen. I've already pledged myself to Queen Daenerys of House Targaryen. طبعا ال ED endings من الحاجات المهمة جدا جدا اللي انت ممكن تتعلمها في الانجليش. هنا كلمة pledge مش هتقول pledged، هتقول pledged. pledged. ال ED هنا بتتنطق اكنها D. I've already pledged myself to Queen Daenerys. طبعا هتسألني امتى انطق ال ED كدي؟ طبعا دي بتحصل لما تلاقي الكلمة الأساسية بتاعتك بتنتهي ب voiced consonant. يعني كلمة هنا pledged الأساس بتاعها، أو لو أنت حاططها مثلا في البريزنت هتلاقيها اسمها pledge. ده voiced consonant. voiced ازاي؟ علشان انت حاسس بصوت الكلمة وانت بتقولها. pledge لما تلاقي في ED بتقول pledged، بتنطقها كدي. I have already pledged myself to Queen Daenerys. The dead will come north first. Enjoy dealing with them. Enjoy dealing with them. طبعا دي كلمة مهمة جدا جدا لأن هنا في double TH عندنا. لما تلاقي في double TH عندك في أي كلمة، حاول إن أنت واحدة منهم تشيلها. وده ليه؟ علشان تعمل لينك للكلام ويبقى الكلام بتاعك كله connected مع بعضيه. يعني مثلا هنا enjoy dealing with them ما قلتش enjoy dealing with them، يبقى انا كده حطيت 2 TH. المفروض اقول enjoy dealing with them with them with them 1 TH. مثل الاتنين مع بعض. enjoy dealing with them. We will deal with whatever is left of you. We will deal with whatever is left of you. طبعا هنا برضو linking we will deal with whatever is left of you. whatever is whatever. طبعا خد بالك من whatever، ما بتقولش whatever زي الامريكان، بتقول whatever whatever. طيب دي لو هتقولها لوحدها، انما لو هتعمل linking علشان الار بالفعل الكلمة اللي بعدها بتبتدي بفاول ساوند اللي هو حرف الاي اللي هي is، فتقول whatever is. We will deal with whatever is left of you. ده برضو linking، خلي بالك منه. We are a group of people who do not like one another. We are a group of people who do not like one another. طبعا انت ما بتقولش one another، خلي بالك انت علشان تلينك هنا الكلام من بعضيه بتقول we are a group of people who do not like one another. one another one another. انت ما تقولش one another علشان ده more of a local sound، انت كده بتتكلم باكسنت طبيعية جدا neutral، فانت لازم تقول one another. وبكده اقدر اقول لك كفايه قوي جيم اوف ثرونز لحد دلوقتي. طبعا اعتقد ان انت اتعلمت حاجات كتير. حاول ان انت تكرر الفيديوهات دي تاني وتتفرج عليها تاني علشان اتعلمك كتير جدا جدا. متنساش تعمل سبسكرايب وتسيب لي في الكومنتس قدرت تستفيد قد ايه. اشوفكم فيديو جديد.